غادي نكالكوليو لا فالور موين ديال لا طونسيون دو سورتي. دونك لا فالور موين ديال لا طونسيون دو سورتي هي هادي. دونك هادي هي لا فالور موين ديال لا طونسيون دو سورتي. دونك هاد لير هذا، دونك هذا خصنا نكالكوليوه، هاد لير هذا خصنا نكالكوليوه. دونك باش نخرجوا لا فالور موين تنديرو لانتيغرال. دونك باش كنخرجوا لا فالور موين تنديرو لانتيغرال. دونك بالنسبه لي انا لا فالور موين ديال في دو سورتي، لا فالور موين ديال في دو سورتي شنو غادي تساوي لي؟ غادي تساوي لي هي 1 سور تي لانتيغرال ديال في او دو تي، ديال في او دو تي منين من زيرو حتى لتي. انا من الزيرو حتى الالفا تي، من الفا تي حتى لتي ما عندي والو، ما عندي والو. دونك غادي ندير لانتيغرال غير من الزيرو حتى الالفا تي. دونك من الزيرو حتى الالفا تي شنو كيساوي هذا؟ غنخرج في او على برا هي في او سور تي انتيغرال من زيرو حتى الفا تي 1 فوا دي 1 فوا دي دو تي. دونك شنو غادي تساوي لي؟ غتساوي لي هي في او سور تي الفا تي موان زيرو هي ديال الفا تي. دونك هاد تي غتمشي لي مع تي، شنو غادي تبقى لي؟ غتبقى لي لا فالور موين في اس كتساوي لي الفا فوا اتونسيون دونطري. هادي علاقة مهمة خصنا نحفظوها. دونك لا فالور موين دو سورتي شنو كتساوي لي؟ كتساوي لي الفا فوا لا طونسيون فوا لا طونسيون دونطري. دونك من بعد ما كالكولينا لا فالور موين ديال لا طونسيون دو سورتي، دابا غادي نكالكوليو لا فالور موين ديال لو كورون دو سورتي اي اس شحال كيساوي. دونك لا فالور موين ديال لو اي اس غادي نخدمو في هذا المايل هذا. دونك عندي لا بوبين لا ريزيستانس دونك هذه هي لا طونسيون في اس. دونك هنا عندي لا بوبين ال لا ريزيستانس ار، وهنا عندي لا فورس كونتر الكتروموتريس او بريم. دونك دابا الا بغيت ندير عندي دونك هنا لا لو كورون اي اس. دونك هنا الا بغيت ندير لا لوا دو مايل دونك في اس. دونك في اس شنو غادي تساوي لي؟ غادي تساوي لي ال دي دو اي اس دو تي سور دي تي بلس ار مضروبة في اي اس بلس او بريم. دونك في لو ريجيم ايطابلي لا ديريفي ديال لو كورون est égal à 0. سي بون. دونك في لو ريجيم ايطابلي دونك لا فالور موين ديالها est égal à 0. شنو الا بغيت ندير لي فالور موين هنا؟ دونك لا فالور موين ديال في اس شنو هي ار في لا فالور موين دو اي اس بلس او بريم، حيت لا فالور موين دو ار كتبقى ار ولا فالور موين دو او بريم كتبقى او بريم. دونك انا تنقلب على لا فالور موين ديال اي اس. دونك لا فالور موين دو اي اس شنو كتساوي؟ غادي نرد او للجهه الاخرى ونقسم سور ار. دونك هي لا فالور موين دو في اس موان او بريم سور ار. ولا فالور موين دو في اس راه ديجا كالكوليناها، راه هي الفا في او. دونك نعوضها هنايا. دونك لا فالور موين دو اي اس شنو غتساوي لي؟ غتساوي لي الفا في دونطري ناقص او بريم سور ار. دونك هذه هي لا فالور موين ديال اي اس. دونك هذه خصنا نعقلو عليها، وخصنا نعقلو على لا فالور موين ديال في دو سورتي اللي قلنا كتساوي لنا الفا في ديال لونطري. هادو علاقات مهمين غادي نحتاجوهم في لي زيكزيرسيس. دابا غادي نديرو ليتود ديال هاد لا فالور موين دو اي اس. دونك غادي نديرو ليتود دو فارياسيون du courant IS.
موين بيان سور. دونك ليتود غادي نبداو ليتود الاولى غادي نديروها فاش كتكون عندنا تي كومبريز انتر 0 و الفا تي. دونك فاش كتكون عندنا تي كومبريز انتر 0 و الفا تي شنو تعني هذا؟ تعني بان الهاشر راه الي تيغال 1 سيتادير راه الي فيرمي، وكيعني بان لا ديود راه اي تيغال ا 0. دونك تيولي عندي المايل هو هذا، داك المايل ديجا اللي شفت. لا ريزيستانس donc on a la tension de sortie PS, le courant IS, L, R, le'. Puisque Rani fait la période de conduction, ça veut dire que le V d'entrée est égal à le V de sortie est égal à L d de I de T sur dt plus R IS, bien sûr IS de T plus E'. Donc هنا pour un moteur à courant continu la résistance R هذه pour un moteur à courant continu هذه elle est très proche de 0. donc la résistance elle est très faible. علاش؟ حيت عندنا la tension VE est largement plus grande que RIS، وكذلك عندي هاد RIS صغيرة بزاف من L دي دي تي sur dt. دونك هذيك تتولي نيغليجابل. شنو تيبقى عندي؟ في او كتساوي ال دي دو اي اس دو تي سور دي تي بلس او بلس او بريم. هادي نرد هاد او بريم للطرف الاخر غتولي عندي ال دي دو اي اس دو تي sur dt est égal à VE moins E'. C'est bon. غادي نقسم على هاد على L. شنو تبقى عندي؟ تبقى عندي هنايا دي لا ديريفي ديال اي اس دو تي سور دي تي. شنو غادي تساوي لي؟ غتساوي في او موان او بريم سور ال. هاد دي تي غردها الطرف الاخر. دونك شنو غيبقى عندي؟ غادي تبقى عندي دي ديال ديريفي ديال اي اس دو تي هو في او موان او بريم سور ال دي تي. بون هنايا باش نحيد الديريفي هنا غندير لانتيغرال هنا وندير لانتيغرال هنا. دونك لانتيغرال ديال دي دو اي اس دو تي كتساوي لانتيغرال ديال في او موان او سور ال دي دو تي دي دو تي. دونك هنا لانتيغرال ديال اي اس دو تي كتبقى لي هي اي اس دو تي. شنو كيساوي لي هاد اي اس دو تي؟ تتساوي لي لانتيغرال ديال في او موان او سور ال. شنو هي؟ دونك الديريفي ديالها هي في او موان او بريم سور ال ياك فوا تي بلس واحد لا كونستونت كا. سي بون. دونك بلس لا كونستونت كا اور ا تي est égal à 0. في اللحظة فاش كتكون عندي t égal à 0 هنا. دونك ها هو لو كورون اي اس في اللحظة t هنا t égal à 0 ها هو لو كورون إلي مينيمال. في اللحظة الفا تي ها هو t إلي لو كورون اي اس إلي ماكسيمال. في اللحظة ديال في لانستون تي لو كورون ها هو إلي مينيمال. في لانستون هنايا لو كورون إلي ماكسيمال اي انسي دو سويت. سي بون. دونك دابا هنا نديرو ليتود في لانستون t égal à 0. دونك t égal à 0 شنو كيساوي لي؟ شنو كيساوي لو كورون اي اس؟ كيساوي لي الكورون اي مينيمال. تيكون مينيمال صافي. دونك اور ا لانستون t égal à 0. دونك هاد ليكواسيون هادي غادي تكون t فاش فات t égal à 0. دونك في هادي t égal à 0 شنو غتبقى لي؟ غتبقى لي اي اس دو تي est égal à k. صافي. دونك اي اس دو تي est égal à k. دونك شنو كتساوي؟ دونك هي اي اس مينيمال. دونك في ديك اللحظه تي هاد اي اس راه كتساوي اي اس مينيمال. مزيان. دونك هاد ليكواسيون هادي شنو غادي تولي؟ غادي تولي هي اي اس
دو تي. شنو كتساوي اي اس دو تي؟ هي في او موان او بريم سور ال صافي مضروبة في تي بلوس اي اس مين. دونك هذه هي العلاقة الأولى ليتود ديال اي اس من زيرو حتى الفا حتى الفا تي. خرجنا اي اس في لانستون تي ايكال زيرو. دونك غادي نكالكوليو دابا اي اس ماكس، سيتادير غادي نكالكوليو في تي ايكال الفا اي. دونك دابا درت ليتود هنا ا تي ايكال زيرو هي هادي. دونك دابا غادي ندير ا تي ايكال الفا تي. دونك في تي ايكال الفا تي راه شفناها كي كتكون عندنا اي في لانستون تي ايكال الفا تي لو كورون تيكون الي. دونك في هاد العلاقة حنا عندنا هنا اي اس في لانستون الفا تي صافي شنو كيساوي؟ يساوي في او موان او بريم سور ال مضروبة الفا تي بلس اي اس مين صافي. دونك وهنايا في هاد لانستون الفا تي راه هي اي اس ماكس هي اللي كتساوي في او موان او بريم سور ال فوا الفا تي بلس اي اس مين. دونك هاد العلاقة حنا لقينا اي اس مين و اي اس ماكس. ديجا درنا ليتود من زيرو حتى الفا تي سي بون. دونك دابا غادي ندير من الفا تي حتى تي. ديجا شفنا بان في الفا تي لو كورون تيكون هو اي اس ماكس و في تي لو كورون تيكون هو اي اس مين. دونك حنا ديجا شفناها هنايا ها هي. دونك في الفا تي ها هو لو كورون تيكون هو اي اس ماكسيمال وفي تي لو كورون تيكون هو اي اس اي اس مينيمال. دونك في الفا تي في اس في الفا تي ها هي في الفا تي في اس تتكون كتساوي صفر وفي تي غنشوف بان في اس كتساوي لنا في او سي بون. عندي هنا في اس في الالفا تي في اس كتساوي صفر صافي. وشنو عندي؟ وعندي المعادله اللي لقيت بان قبيله بان في اس شنو كتساوي لي؟ كتساوي ال دي دو اي دو تي سور دي تي بلس او بريم. الا كانت هذه كتساوي صفر شنو غادي يبقى عندي هنايا؟ غتبقى عندي ال دي دو اي دو تي سور دي تي شنو كتساوي؟ موان غتساوي لنا موان او. دونك غادي نرد ال للطرف الاخر غادي تبقى عندي دي دو اي دو تي سور دي تي تساوي لي موان او سور ال. حتى هاد دي دو تي غادي نردها للطرف الاخر غتبقى عندي هنايا غير دي دو اي دو تي. بيان سور راني تنهضر على لو كورون دو سورتي صافي تنهضر على اي اس. دونك دي دو اي اس دو تي شنو غتساوي لي؟ غتساوي لي موان او سور ال دي دو تي. دونك غادي نحيد لي ديريفي ندير لانتيغرال هنا وانتيغري هنايا. دونك لانتيغرال ديال دي اي اس دو تي شنو كتساوي؟ كتساوي هي لانتيغرال ديال موان او سور ال دي دو تي. دونك هنا فاش انتيغرينا دونك شنو بقات لي هنايا؟ بقات لي اي اس دو تي شنو كتساوي لي؟ كتساوي لي هي موان او بريم سور ال مضروبة في تي بليس واحد لا كونستونت اللي هي ك بريم. وعندنا الانستون تي ايتيغال الفا تي صافي. شنو عندي اي اس راه كتساوي اي ماكسيمال راه حنا شفناها. دونك في لانستون الفا تي ها هي في الفا تي اي اس راه الي ماكسيمال. دونك اي ديال الفا تي شنو كتساوي؟ كتساوي لي موان او سور ال مضروبة في الفا تي بليس واحد كبريم صافي بليس واحد كبريم. دونك وهادي راه هي اي اس ماكس. دونك اي اس ماكس شنو كتساوي لي؟ موان او بريم
سور ال الفا تي بلس ك بريم. دونك انا غادي نخرج دابا هاد ك بريم هادي شحال كتساوي. دونك ك بريم شنو كتساوي لي؟ هادي ردها ديال الطرف الاخر، دونك كتبقى لي هي او بريم سور ال الفا تي بلس اي اس ماكس بلس اي اس ماكس. دونك هذه هي كبريم. دونك غادي نعوض كبريم في هذه العلاقة. دونك نعوض كبريم في هذه العلاقة هذه هي اي اس دو تي. شنو كتساوي لي هاد اي اس دو تي هذه؟ كتساوي لي موان او سور ال موان او بريم سور ال دو تي بلس كبريم. اوكي دونك نعوض كبريم بهادشي اللي لقيتو هنايا. دونك كتبقى عندي هي اي اس دو تي شنو هي موان او بريم سور ال تي بلس او بريم على ال الفا تي بلس اي اس ماكس. دونك اي اس دو تي غادي نعمل ب او سور ال، غادي نعمل ب او سور ال. دونك عندي اي اس دو تي شنو غادي تساوي لي؟ غادي تساوي لي دونك غادي تساوي لي الا عملت بموان او بريم سور ال غادي تبقى لي هنايا تي ناقص الفا تي بلس اي اس بلس اي اس ماكس. دونك دابا غادي نكالكوليو اون فا كالكولي دونك الكالكول دو اي اس min pour t est égal à t. دونك دابا في اللحظة غادي ندوزو الكالكول ديال اي اس مين في اللحظة ديال تي ايكال تي. دونك حنا فين قلنا في اللحظة تي ايكال تي هي اي اس كتساوي لنا اي اس مين اي اس مين. دونك دابا اي اس دو تي اي اس دو تي قلنا راه شنو كتساوي؟ كتساوي لنا موان او بريم سور ال صافي عامل على تي ناقص الفا تي زائد اي اس ماكس. دونك دابا في اي اس في لانستون تي شنو كتساوي لي؟ كتساوي لي هي موان او بريم سور ال عامل على تي موان الفا تي زائد اي اس ماكس. دونك هاد تي هادي نخرجها على برا شنو غتبقى كتساوي لي هنايا؟ دونك غادي تبقى كتساوي لي ناقص او بريم مضروبة في تي على ال هنايا موان الفا زائد اي اس ماكس. قلنا فهاد اي اس في لانستون تي راه هي اي مين. دونك اي اس مين شنو غتساوي لنا؟ تساوي لنا هي موان او بريم تي سور ال موان الفا بلس اي اس ماكس. دونك دابا حنا لقينا اي اس مين كنا لقينا اي اس ماكس ها هي. دونك اي اس مين دونك اي اس ماكس ها هي و اي اس مين ها هي. بون دابا غادي نشوفو لوندولاسيون ديال الكورون اللي هي دلتا اي اس. دونك شنو هي دلتا اي اس؟ هي لوندولاسيون ديال الكورون. شنو هي دلتا اي اس؟ هي لا فالور اي اس ماكس سي بون موان اي اس مين. شنو دونك دلتا اي اس هي اي اس ماكس موان اي اس مين. وعندي اس ماكس هي هادي هي اس ماكس هي تتساوي في او موان بريم سور ال مضروبة الفا
تي بلس اي اس مين، وعندي اي اس مين شنو كتساوي، هي موان او بريم تي سور ال موان الفا بلس اي اس ماكس. صافي. دونك هاد اي اس مين غادي نردها للطرف الاخر. دونك الا رديت هاد اي اس مين لهنا غتعطيني هي اي اس ماكس ناقص اي اس مين. شنو غتساوي لي؟ غتبقى عندي هنايا في او موان بريم سور ال الفا تي، ورديت هادي للطرف الاخر شنو غتبقى عندي؟ غتبقى عندي هنايا اي اس ماكس ناقص اي اس مين شنو كتساوي هي او بريم تي سور ال موان الفا. دونك كيف ما كتلاحظوا اي اس ماكس و اي اس مين دونك هادي راه هي هادي. دونك شنو غتعطيني هادي؟ دونك هاد النظمه غادي تعطيني بان في او موان او بريم سور ال، دونك في او موان او بريم سور ال مضروبه في الفا تي شنو غادي تساوي لي؟ غتساوي لي او بريم تي سور ال عامل على واحد ناقص الفا، عامل على واحد ناقص الفا. كيف ما كتلاحظوا ال عندي هنا و ال عندي هنا، دونك هادو غادي نختزل بهم، هذا غادي يطير صافي. دونك هذا غادي يطير وهذا غادي يطير، عندي تي هنا وعندي تي هنا، هادي غادي يطير وهادي غادي يطير. دونك شنو غادي يبقى عندي في هاد المعادلة؟ غادي تبقى عندي في او موان او، تبقى عندي في او ناقص او بريم عامل على الفا شنو كتساوي؟ غادي تساوي لي او بريم عامل على واحد ناقص الفا، عامل على واحد ناقص الفا. شنو غادي ندير؟ غادي ننشر هادشي صافي. دونك غتبقى عندي الفا مضروبة في او ناقص الفا مضروبة في او بريم شنو كتساوي؟ تتساوي لي او بريم ناقص الفا مضروبة في او بريم. دونك هنا عندي ناقص الفا مضروبة في او بريم، وهنا عندي ناقص الفا مضروبة في او بريم. دونك تنختزل بها صافي. دونك شنو غتبقى عندي هنايا؟ بقات عندي او بريم تتساوي الفا مضروبة في او. دونك بقات عندي او بريم تتساوي الفا في او. هذه مهمة هاد العلاقة، هاد العلاقة حتى هي مهمة ديال او بريم كتساوي لي الفا في او. دونك دابا كومون روندر اي اس بريسك كونتينيو، حيت كما كتشوفوا هنايا عندي داك اي اس راها كتكوندولي ما بين واحد لا فالور ماكسيمال و واحد لا فالور مينيمال. دونك شنو حنا خصنا نردوها بريسك كونتينيو هنايا. دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا نصغرو داك دلتا اي اس صافي. دونك باش نقصو دوك لي زوندولاسيون عندي انا دلتا اي اس شنو غادي تساوي لي؟ هي كتساوي لي او بريم كما شفنا مضروبة في تي على ال واحد ناقص الفا صافي. وعندي هاد التي راه هي المقلوب ديال لا فريكونس. اذا هاد دلتا اي اس غتساوي لي او بريم على ال مضروبة في لا فريكونس موان الفا. دونك il est nécessaire de déterminer l'ondulation du courant, donc afin de réduire l'ondulation du couple du moteur à courant continu et de diminuer les pertes joule au niveau de l'induit. Donc هنا كل ما كبرنا l'inductance ديال لا بوبين كل ما هاد l'ondulation غادي تصغر صافي. دونك كما كتشوفوا ils sont inversement proportionnels. كل ما طلعنا لا فالور ديال لاندكسيون دونك هنا لا بوبين هي اللي كتحكم لنا في داك لاندولاسيون. كل ما كبرنا لا بوبين كل ما هاد دلتا اي اس كتصغر، ولا كذلك حتى لا فريكونس. دونك كذلك الا مشيت كبرت الفريكونس شنو غادي يوقع على دلتا اي اس؟ غادي تصغر سي بون. دونك هنا هاد لاندولاسيون كيفاش كنتحكموا فيها؟ تنتحكموا فيها اما نكبروا لاندكتونس ديال لا بوبين، اما نزيدوا في لا فريكونس.
دونك هنا تنكتفي بهذا القدر، وغادي نبدا ان شاء الله الرحمن الرحيم الفيديو الجاي معكم بالتمارين، باش غادي يمكننا نفهموا اكثر هادشي. دونك الى الفيديو القادم بحول الله.